إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها المسلمون، إن يوم القيامة يوم عظيم مخيف، وهو اليوم الآخر الذي ليس بعده يوم، وسيفترق الناس فيه إلى فريقين، فريق في الجنة وفريق في السعير. قال ربنا تبارك وتعالى: ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون، فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون، وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. وإن أعظم مشاهد يوم القيامة أيها المسلمون هو الإتيان بنار جهنم حين يؤتى بها ويراها الناس يجرونها ملائكة العذاب. هذا هو أعظم المشاهد يوم القيامة، وهو أكبر المخاوف، وهو أجل المخاطر. هذا هو الخوف الذي تبلغ القلوب منه الحناجر. قال صلى الله عليه وسلم: يؤتى بجهنم يومئذ لها 70,000 زمام، مع كل زمام 70,000 ملك يجرونها. ولكم أن تتصوروا عباد الله، لكم أن تتخيلوا زماما يمسكه 70,000 ملك، زماما واحدا يمسكه 70,000 ملك. ما حجم هذا الزمام الذي يمسكه 70,000 ملك؟ ليس 70,000 رجل، بل 70,000 ملك. وأي ملائكة هؤلاء؟ إنهم ملائكة النار، ملائكة العذاب، الذين قال الله في وصفهم: عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يأتون بها يجرون النار في مشهد مهيب رهيب مخيف لا تحيط به العبارة، ويعجز الواصفون عن وصفه. يسمعون صوتها من مسيرة 100 عام، يسمعون تغيظها وزفيرها وأغلالها وصوت لهيبها من مسيرة 100 عام، وهي تراهم كذلك، تراهم من مسيرة 100 عام. فإذا رأت أهلها الذين عصوا ربها وخالقها تقطعت عليهم حسرات، تقطعت عليهم غيظا. قال الله جل وعلا: إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا، تكاد تتقطع من الغضب، تكاد تتقطع من الغيظ، حنقا على من عصوا ربها وخالقها. نار حامية، نار محرقة، نار ليس فيها من النعيم مثقال ذرة. هي دار الذل والهوان والعذاب والخذلان، دار الشهيق والزفرات والأنين والعبرات والحسرة والندامات، دار الحزن والبكاء والعويل، دار التعذيب والتنكيل. هي أكبر المخاوف وأعظم المخاطر، فكيف غفل عنها الغافلون، وكيف استهان بها العاصون المذنبون. كيف غفلنا عنها يا عباد الله؟ كيف نسيناها؟ كيف سلكنا طريقها؟ كيف عصينا خالقها؟ كيف أمنا من عذابها؟ كيف وقد أقسم الله سبحانه، كيف وقد أقسم الله 3 مرات على أنها من الأمور العظام الكبار الدواهي. أقسم الله سبحانه مرة ومرتين وثلاث على أن النار من أعظم العظائم وأكبر الدواهي. قال سبحانه: كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر
أي إن النار لإحدى الأمور الكبيرات العظيمة. طعام أهلها من النار، وشرابهم من النار، ومهادهم من النار، وغطاؤهم من النار، وثيابهم من النار. قال سبحانه: قطعت لهم ثياب من نار، يعني فصلت لهم على أجسادهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود. ولهم مقامع من حديد، لهم مطارق عظيمة من الحديد يضربهم بها ملائكة العذاب، يحاولون الهرب فتردهم الملائكة على وجوههم، كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. نار عظيمة فما أعظم غفلتنا، نار عظيمة فما أعظم جهلنا، نار خوف الله بها ملائكته المقربين فقال: ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. وخوف بها رسوله صلى الله عليه وسلم فقال: لا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. وخوف بها النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه. فعن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنذرتكم النار، أنذرتكم النار، أنذرتكم النار، أنذرتكم النار، أنذرتكم النار، فما زال يقولها حتى لو كان في مقام هذا سمعه أهل السوق، حتى سقطت خميصة كانت عليه عند رجليه، سقط رداؤه من على كتفيه وهو يردد هذه الكلمة: أنذرتكم النار، أنذرتكم النار. لكن الغفلة لا تدعنا أن نسمع مثل هذا الصوت العظيم: أنذرتكم النار، أنذرتكم النار. وعن مالك بن دينار رضي الله عنه قال: لو وجدت أعوانا، يعني لو وجدت من يعينني على هذا الأمر، لو وجدت أعوانا لفرقتهم في الدنيا يصيحون بالناس: يا أيها الناس النار، يا أيها الناس النار، يا أيها الناس النار، يا أيها الناس النار، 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 النار. أمامكم النار، لن تدخلوا الجنة حتى تعبروا على النار. ومن ذا الذي يضمن أنه ينجو من النار؟ النار أمامكم، النار، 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 النار أمامك، النار أمامك. انتبه الآن، الآن انتبه الآن، تيقظ الآن، انتبه من الغفلة. النار أمامك، ستموت عما قريب. النار أمامك، انتبه انتبه انتبه، تيقظ تيقظ الآن، احذر الغفلة، إياك والغفلة، انتبه. قال صلى الله عليه وسلم: ناركم هذه التي يوقد ابن آدم جزء من 70 جزءا من نار جهنم. قالوا: يا رسول الله، والله إن كانت لكافية، يعني أن نار الدنيا كافية في التعذيب والإحراق. قال: فإنها فضلت عليها ب69 جزءا كلهن مثل حرها. وقال أبو جعفر عن الربيع بن أنس: إن الله جعل نار الدنيا نورا وضياء ومتاعا لأهل الدنيا. إن الله جعل نار الدنيا نورا وضياء ومتاعا لأهل الدنيا. وإن نار جهنم سوداء مظلمة مثل القبر، فهي سوداء وماؤها أسود وشجرها أسود وكل ما فيها أسود وأهلها سود، كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلمة لا يرون فيها شيئا أبدا. وقال كعب لعمر بن الخطاب: لو فتح من جهنم قدر منخر الثور بالمشرق ورجل بالمغرب لغلى دماغه حتى يسيل من حرها. لو فتح من جهنم قدر منخر الثور بالمشرق ورجل بالمغرب لغلى دماغه حتى يسيل من حرها. وقال عبد الملك بن عمير: لو أن أهل النار خرجوا من النار إلى نار الدنيا لناموا فيها واستراحوا فيها. وعن ابن المعزى قال: بلغني لو أن رجلا خرج من نار جهنم إلى نار الدنيا لنام فيها 2000 سنة. وقال صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده لو رأيتم ما رأيت لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. قالوا: وما رأيت يا رسول الله؟ قال: الجنة والنار، الجنة والنار.
رأيت الجنة ورأيت النار. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لو أبرزت النار إلى الناس ما رآها أحد إلا مات. وقال صلى الله عليه وسلم: إن أهل النار ليبكون حتى لو أجريت السفن في أعينهم لجرت، وإنهم ليبكون الدم مكان الدمع وهم يصطرخون فيها: ربنا أخرجنا نعمل صالحا، يصطرخون فيها: ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. وقال صلى الله عليه وسلم: يؤتى بأنعم أهل الدنيا من أهل النار يوم القيامة. يؤتى بأنعم أهل الدنيا من أهل النار يوم القيامة فيصبغ في النار صبغة واحدة، ثم يقال له: يا ابن آدم، هل رأيت خيرا قط؟ هل مر بك نعيم قط؟ فيقول: لا والله، لا والله يا رب، ما رأيت خيرا قط ولا مر بي نعيم قط. غمسة واحدة أنسته كل نعيم الدنيا ولذائذها وشهواتها. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا، كلمة ردع وزجر. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تنزع الجلد واللحم عن العظام. إي والله إنها لظى، إنها النار، إنها النار. فأين الاتعاظ والاعتبار؟ قال الحسن البصري رحمه الله: والله ما أنذر العباد بشيء أدهى من النار، والله ما أنذر العباد بشيء أدهى من النار. قال صلى الله عليه قال الله جل وعلا: فأنذرتكم نارا تلظى. دار المهانة والذل والعقوبة والعذاب، دار ليس فيها من الخير مثقال ذرة، وليس فيها شيء يسر ويبهج ولو حبة خردل. واسعة الجوانب كبيرة الأرجاء، فيها جبال من نار وأودية من نار وأشجار من نار وأغلال من نار وسلاسل من نار وقيود من نار وحيات وعقارب. قال صلى الله عليه وسلم: إن في النار حيات كأمثال أعناق البخت تلسع إحداهن اللسعة فيجد حموتها 40 سنة، يجد حرارة سمها 40 سنة. وإن في النار عقارب كأمثال البغال الموكفة تلسع إحداهن اللسعة فيجد حموتها 40 سنة. ومما يدل على سعتها أن الشمس كلها على عظم خلقها يرمى بها في النار يوم القيامة. قال صلى الله عليه وسلم: الشمس والقمر مكوران في نار جهنم يوم القيامة. فالحذر الحذر يا عباد الله، الحذر الحذر يا عباد الله. استعدوا لذلك اليوم العظيم من اليوم، فإن لكم يوما تصعدون فيه على جسر جهنم، فمن نجا فقد نجا، ومن وقع فالويل له والخسارة، ولا يظلم ربك أحدا. قال سبحانه وتعالى: وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أنزل علينا كتابه وأنذرنا عذابه وبين لنا طريق الخير والحق والهدى وحذرنا طريق الشر والردى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن به اقتدى. أما بعد أيها المؤمنون، إن المعتبر والمتفكر من يخاف على نفسه يوم القضاء ويستعد للقاء ويسعى جاهداً لفكاك رقبته من النار. عباد الله، إن الأمر عظيم. عباد الله، إن الأمر عظيم. عباد الله، إن الأمر عظيم، ويحذركم الله نفسه، وإلى الله المصير. قال صلى الله عليه وسلم: إن أهون أهل النار عذاباً من له نعلان من النار يغلي منهما دماغه كما يغلي المرجل، يعني كما يغلي الماء بالقدر. ما يرى أن أحداً أشد منه عذاباً، وإنه لأهونهم عذاباً. فإذا دخل أهل النار النار كان لباسهم من النار وفراشهم من النار وغطاؤهم من النار وطعامهم من النار
النار من الصديد والزقوم. قال صلى الله عليه وسلم: لو أن قطرة من الزقوم قطرت في الدنيا لأفسدت على أهل الدنيا معايشهم. لو أن قطرة من الزقوم قطرت في الدنيا لأفسدت على أهل الدنيا معايشهم، فكيف بمن تكون طعامه يوم القيامة؟ اتقوا النار عباد الله، احذروا النار، يغلي في بطونهم الطعام كما يغلي الحميم، فلا يستطيعون الصبر عليه، فيستسقون ربهم فيسقون من ماء صديد يقطع الأحشاء والأمعاء. قال سبحانه: وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. روى ابن مردويه عن يعلى بن أمية قال: ينشئ الله لأهل النار سحابة، فإذا أشرقت عليهم ناداهم: يا أهل النار، أي شيء تطلبون وما الذي تسألون؟ فيتذكرون بهذه السحابة سحائب الدنيا والماء الذي كان ينزل عليهم، فيقولون: نسأل الشراب، نسأل الشراب. فيمطر عليهم أغلالا تزيد في أغلالهم، وسلاسل تزيد في سلاسلهم، وجمرا يلهب النار عليهم، ويسقون من عرق أهل النار والعصارة التي تخرج من أجسادهم، ومن الغسلين الذي يخرج من فروج الزانيات، لأنها ليست منزلا للكرامة، بل هي دار الذل والخزي والندامة. أحبتي في الله، يا عباد الله، والله لا يكون عاقلا من لا يستعد لذلك اليوم من الآن. والله لا تكون النجاة من النار بالأمان الكاذبة، ولا تكون باللهو واللعب، ولا والله لا يساوي الله جل وعلا بين الذين يعلمون والذين لا يعلمون. أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ والله ليس بعاقل من لا يفر إلى الله من عذاب الله. والله ليس بعاقل من لا يكثر من الأعمال الصالحة خوفا من سوء الخاتمة. وإن أعقل العقلاء من التفت إلى نفسه وانشغل بنفسه وأصلح نفسه، وكف لسانه وكف بصره وكف سمعه، وترك المعاصي، وانتهى عن الحرام من الآن، وانتهى عن الحرام من الآن، وبكى من خشية الله، وألح على ربه بالدعاء، وعلق قلبه بالله جل وعلا، وكان على حذر من الدنيا وأهلها. فإننا في زمان لا ينجو فيه إلا من دعا كدعاء الغريق. أسأل الله سبحانه بفضله وكرمه أن ينجينا وإياكم من عذابه، وأن يعيننا على طاعته، وأن يحبب إلينا طاعته، وأن يحبب إلينا الإيمان، وأن يزينه في قلوبنا، وأن يكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم نجنا من النار، اللهم نجنا من النار، اللهم نجنا من النار، اللهم أعتقنا برحمتك من النار. اللهم إن أجسادنا على النار لا تقوى، اللهم إنك أنت القوي العزيز الرحيم بعبادك. اللهم نجنا من النار برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أمنا يوم الفزع الأكبر، اللهم أمنا يوم الخوف العظيم. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم لا تخرجنا من هذه الدار إلا وأنت راض عنا، اللهم لا تخرجنا من هذه الدار إلا وأنت راض عنا، اللهم لا تخرجنا من هذه الدار إلا وأنت راض عنا. اللهم إنا نسألك توبة نصوحا قبل الموت، اللهم إنا نسألك توبة نصوحا قبل الموت. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وسالف آثامنا، وعاملنا بفضلك يا ذا الفضل العظيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ووحد صفوف المسلمين وكلمتهم. اللهم وحد كلمة المسلمين يا رب العالمين. اللهم اجمع شعثهم ووحد صفهم وقو كلمتهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم ارفع البلاء عن جميع إخواننا المسلمين في أصقاع الأرض يا رب العالمين. اللهم ارفع البلاء عن إخواننا المسلمين في جميع أصقاع الأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كن بهم رحيما يا حي يا قيوم، اللهم كن بهم رحيما يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أمن ديارهم، اللهم أمن ديارهم وأمن خوفهم يا حي يا قيوم. اللهم أنزل عليهم من بركات السماء يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أمنا في ديارنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.